صباح النور بنات، لاباس عليكم؟ كلشي 5 5، كلشي بخير. يلا معايا الخدمه، يلا تخدموا. ما تقوليش ليا نسيت الريحة ديالي ديور، خليتها في القلعه، خليتها في القلعه. Ça va؟ لاباس عليكم؟ J'ai besoin des chaussettes, s'il te plaît، باش نبقى نتعاود انا وياكم هنايا. Ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم هانيه. غادي نمشي ان شاء الله للمحل، عندي واحد ال rendez-vous وهاني راجعه نهضر معاكم، d'accord؟ Voilà، look خفيف ظريف، جمعت الزغبات الفوق. Voilà، jean هذا غير اليوم عندنا، قلت لكم، 39 degrés، تقول شهر 8. 39 degrés. Oui، قول شهر 8 يا اختي. Merci beaucoup. Je t'en prie. والله الا تقول شهر 8، باقي لحد الان كنشعلوا ال clim. On verra شحال غيجيني الضوء هاد الشهر هذا، je pense بزاف. OK، لان في الصيف ما دوزتوش كله هنايا، اذا هاد الشهر غيجيني vraiment مهور مزيان، ومع تبارك الله الضوء زاد، alors laisse tomber. Voilà، بالنسبة للخدمه، الجري هذا مع العس الليلة زوينه، هاد السردية خفيفة زوينه، تعجبني، d'accord؟ Ça va؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ يلا معايا نزيدو واحد الرشيشه. اختي، j'adore هاد الريحه، كتعطيني الطاقة الايجابيه. شوية يجيب شي واحد جديد. اه، غنجيب جديده، غادي نهضر مع صحاب Orange. OK، ماشي دابا، ما وقفتش الريحة دابا. اللي حتى اللي حيدتها تحيد، غنديرو في سميت داك ويجي Maroc ici البنات. ما عرفتش نقول لكم. Oui البنات اللي صديتو ال site ديال المغرب واللي كتقداو فيه، ما تنسوش ديروا la ville ديالكم، la ville، numéro التليفون، الايميل، انا غيجيكم كاع المعلومات فيه. Numéro التليفون يكون صحيح، ما ديروش الشرطة ما بين مثلا الارقام والارقام. و l'adresse، ممكن تكتبوا l'adresse بالعربيه، y a pas de souci، تكتبوا l'adresse ديالكم بالعربيه. اختاروا المدينة ديالكم. كاين بزاف ديال البنات كينساو، ما كيختاروش المدينه. المهم راه كي تواصلوا معكم ال service client باش يعاودوا معكم المدينه، mais يا حبذا انكم ما تنسوش ديروا المدينة ديالكم. OK، هذا ما كاين. دابا كنشوف في وجه حمزه، وحق الله العلي العظيم، قبيلة كان عندنا واحد ال rendez-vous، il est clair son visage، je comprends pas. ويلي، في المغرب مع الشمس ديك خصك تولي سمر، ووجهه ولا ابيض، عرفتو؟ حتى السيدة اللي عطيتها السيروم بعثوا ليا، bien sûr، اللي خدات من عندي السيروم، لانني كانوا جاني السيرومات، وهاد السيدة جاتنا مسكينه من كازا، ما بغيتش نرسلها يديها خاويين، عقبت عطيتها سيروم من السيرومات ديالي. حتى هي رسلت retour ديالها ان وجهها تنقى ليها السيروم، هو sérum anti-rides، وبزاف ديال البنات لقاو l'effet ديالو على les rides زوينين بزاف، نضاره و les rides estompاو والوجه بياض. و la preuve que حمزة كيديروا يوميا، tu rates aucun jour. Non. Ah non, tous les jours. Tous les jours، و les collagène كياخذوا tous les jours. Tous les jours, je prends mon collagène وال sérum، عرفتي وجهو كيشقشق، ما شاء الله الرحمن الرحيم. Rajeuni. وقلت لكم شوف بنات الحلويات ديال ال pâtisserie. هادشي شي كرواسون. ميلفاي، وخذ mille-feuille و chocolat. Ouais, je sais pas. Un petit peu de poisson. Ouais, je me fais plus un truc comme ça, moi. Tu veux celle-là؟ حمزة كيتقدى الخضرة. شحال البصلة؟ 4 دراهم بصلة. قولي ينقص لينا 10 ريال. Ça c'est pas à toi si jamais. Ah non, moi j'ai pas pris jaune, moi. كيحتاج، هادو كلهم صفرين ما شاء الله. القريعة. T'as pris un peu de carottes؟ انا غادي ناخذ الخضرة ديال الكسكسو من دابا، من الاحسن. On prend navet, s'il te plaît. Ouais. Pour le couscous. Celle-là, celle-là. Celle-là؟ Ah oui, j'aime bien ça. Pour les bonnes marées. خديت بلاطو ديال البيضة. البيضة دايرة 26 ريال الوحدة، بلاطو ب 780. C'est du miel, c'est le vrai miel ça. شحال العسل؟ 50 درهم هذيك. هذه 53 درهم. لا، 50، 50. 50 درهم. شنو هو العسل ديالها شحال؟ هذاك سعر الطبيعة في الفيرمات. في الفيرمات؟ الفيرمات في أكادير. هاد ريال. خضار ناقص فلوس، كيلو خضار وناقص فلوس. Ah, c'est papa et maman, ils l'ont acheté. Je crois qu'il y a des trucs dedans, non؟ Il n'y a pas de bonbons؟ Non, il y a des petits caches. Ça va les enfants, vous avez lavé les mains؟ Ouais, je me suis lavé les mains, moi. هاكي هاكي كتابك، تسناي. شوفي شوفي ياسمين، c'est à toi. العفو العفو. شفتو بلي كتعطيو la qualité le client، كتبقى هذيك la qualité اللي عطيتوها هي كتكلم على راسها فقط لا غير. ودائما كنقولها لكم من سنوات، دائما باللي كتجيبي واحد الجودة عالية وواحد ال qualité زوينه، هي كتهضر على راسها. هو le client كيهضر عليها، و client كيجيب client كيجيب client كيجيب client، ما شاء الله. و les produits ديال اليس باغير الجودة ديالهم plus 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 que عاليه. وان شاء الله في المغرب قريبا غادي تجربوا السيروم، غيحمقكم الوجه ديالك. تستعملي ال collagène plus sérum غيولي لك بلاره. اني ن partager معكم سيروم لانها شي حاجة واو، شي حاجة مفرقعانيت، وانا متاكدة من الاستعمال الاول تحماقوا عليه. عرفتوا شنو هو؟ بلي كتكونوا كتقلبوا على ال hydratation fois 10 في واحد ال produit، غتلقاوه في السيروم ديال اليس باغي اللي مخدوم ب des huiles essentielles ضد التجاعيد. وبزاف من les clientes اللي نتمنى يعاودوا يحطوا اللي خداو، تبارك الله خديتو quantité كبيرة من السيروم، راه اصلا ما بقاش في ال site. تعطيو الراي ديالكم على السيروم اللي لاحظوا حتى البشرة ديالهم تفتحات، البشرة ديالهم تفتحات وبزاف ديال الحوايج، ما شاء الله الرحمن الرحيم. Une fois يدخل السيروم للمغرب راه غادي ن partager معكم. Pour l'instant il faut compter 20 jours، un mois minimum minimum. ان شاء الله قبل، نتمنى قبل ان شاء الله ن partager معكم. هذا ما كان. شكرا لكم بزاف على les commentaires ديالكم، كنبغيكم من كل قلبي. وان شاء الله هاد paiement à la livraison نبقاو نديروها لكم دائما. بالنسبة للناس اللي متعودين ي commander و من عند les vendeuses par virement، vous pouvez faire ça، y a pas de souci، حيت راه stock كاين تما، فهمتوني؟ Stock كاين تما وكاين هنايا في مراكش، كاين stock في stock يا عاد جاي لمراكش، هو غيوصل اليوم، mais stock راه كاين تما. الا بغيتو تقداو par virement، y a pas de problème. البنات راه كاع كيعطوني البنات. C'est pas facile اختي les commandes à la livraison، واو على خدمه. C'est pas automatique en fait، خصك تعيط للناس ت confirmer معاهم. كاين اللي كيكتب لك، كاين اللي ما كيديرش المدينة وكيكتب لك العنوان المحطه. واش نعرفك انا انت اين مدينة نتايا؟ C'est bizarre. Il y a beaucoup de travail والله. Mais شكرا لكم بزاف على les commandes ديالكم. الحمد لله تقريبا 95% من les commandes ديالكم مشاو، زعما ت prépara وكل شيء، d'accord، ne vous inquiétez pas. ان شاء الله غتوصلوا بها قريبا، غير صبروا معايا شوية لان راكم عارفين هاد القضية ديال paiement à la livraison جديدة عليا، يلاه كنخدم عليها. يعني ما ديروش، يعني ne vous inquiétez pas، غتوصلكم ان شاء الله la commande وتخلصوها à la livraison. ولكن هاد القضية ديال شي واحد ما كيديرش اصلا المدينة ديالو، ردوا البال من، يعني كتبوا المدينة ديالكم، فهمتوني البنات؟ هاد ال paiement à la livraison ça demande beaucoup de travail، ماشي بحال ال site ديال فرنسا، automatique automatique، tac tac، le client كيشري ب la carte bleue، déjà تخلصت la commande، la commande كتوجد la logistique. كترسل لك في نفس النهار. في المغرب دابا بلي هاد paiement livraison، نشرح الناس اللي باغيين يدخلوا التجارة الالكترونيه. En fait تيدخل la personne كي choisit شنو بغا، كيكتب، normalement خصو يكتب السميه، الكنيه، الايميل. بالنسبة لل site ديال Alice Paris Maroc خصو يكون داكشي مضبوط: السميه، الكنيه، الايميل، l'adresse، تختاري la ville، مراكش، كازا، جديده، شوفي انت اين مدينة كتختاريها. اول مدينة كيعطيها لك هي ابريكشا. ما كنعرفهاش شنو هي ابريكشا، فين كاينه في المغرب، mais bon هي كتبدا بالحرف ال A. كتكليكي عليها، كتختاري المدينة ديالك، Rabat، Tanger، اي مدينة ديالك، ومن بعد كتكتبي l'adresse ديالك. بغيتي تكتبي شي nom تكتبي، ما تكتبيهاش، c'est pas obligatoire. حتى ال code postal ماشي obligatoire. Voilà، كديري النمرة ديالك صحيحه وكديري passer la commande. C'est très très facile. غير هو من بعد مثلا انت دوزتي la commande، كيعيط لك واحد الشخص من الطرف ديالنا. خديت واحد l'ordinateur، تخدم معايا واحد البنت déjà ابتداء من غدا. المهم غدا غادي ندير معاها. راني خديت ordinateur جديد، OK؟ شفتوا البنات، ordinateur جديد بحال هذا نيت شرا حمزة الاسيه. شرا حمزة الاسيه وعجبنا la qualité ديالو، وعقب خدا واحد الخدمة باش ان شاء الله تولي la confirmation facile، يعني تولي السيدة تكون سيده مكلفة لكم غير ب les confirmations، d'accord؟ لان من البارح وانا كنخدم اختي، والله لا. Mais bon، c'est pas grave، هذا هو العمل، هذا هو العمل، العمل عباده. OK البنات، ما نبارطاجي معكم le lien ديال le site حتى يكون يعني تكون السيدة غتبدا تخدم معايا باش تكونفيرمي les commandes. De toute façon commandes ديالكم تقريبا كلهم مشاو، قلت لكم تقريبا 95%. غير اللي دخلوا من هنا للقبي، من هنا لشويه، غيتوجدوا لكم غدا ويتبعثوا لكم غدا. البنات، نذكركم بالطريقة ديال الاستعمال ديال ال collagène، OK؟ البنات اللي غتوصلوا به ان شاء الله اما demain ولا après-demain، اللي كومونديتيو في ال site، غتاخذوا جوج ديال les gélules في الفطور ديالكم. كي تفطري تسالي خذي les gélules ديالك. Normalement خاصك تاخذيه في الصباح الكولاجين. الا قدر الله نسيتي، c'est pas trop grave. الا قدر الله نسيتي ماشي مشكل، رجعي خذي deux gélules ديالك يوميا. Deux gélules، قرعه كتدي لك un mois، d'accord؟ والاغلبيه فيكم ما شاء الله خداو la cure ديال 3 mois. احسن حاجة هي la cure ديال 3 mois باش تريتيو bien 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 la peau ديالكم. هاد الكولاجين شنو هو الدور ديالو؟ كي estomper les التجاعيد، كيعطيكم la brillance البشره، ال glow البشره، كيعالج لكم من الداخل، كتولي عندكم بشره صحيه. وحتى اننا لاحظنا حتى البشرة ما شاء الله كتنقى، يعني كتنقى البشره. Voilà، هادشي اللي نقول لكم بالنسبة للكولاجين. حاولوا ما امكن عافاكم تاخذوه في الصباح، كي تفطري خذوا جوج ديال ال gélules ديالك. Alors البنات اللي قالوا لي لا راه 14 درهم، عندكم الصح، راه 14 درهم ماشي 14 اورو. وهاد القضية كيوقعوا فيها كاع الجالية المغربيه. انا لحد الساعة باقي عندي مشكل مع الاورو والدرهم، وتا حمزة نفس الشيء. يعني حنا غادي شوية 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 كنتعلموا كنهضروا على الدرهم دابا، الدرهم الدرهم الدرهم، ولكن باقي عندنا خلط ما بين الاورو وما بين الدرهم. وكتوقع حتى الناس اللي كيمشيو من المغرب مثلا شي دولة اخرى كاسبانيا ولا الطاليان ولا فرنسا، كيبقاو ديما يحسبوا بالدرهم. حنا دابا كباقيين كنحسبوا بالاورو، دابا شوية شوية غنلغيو الاورو، غنبقاو نحسبوا بالدرهم. En fait هذاك الكتاب غير 14 درهم. بقيت نحكر على حمزه، قلت له واش 14 اورو، 14 درهم؟ راه قلت لي الا كانت 14 اورو راه الناس كلكم كتبتوا لي لا راه 300 ريال، وفعلا راه غير 300 ريال اللي خلصوا ديك المكتبه. الله يعمرها دار من المكتبه، كيجيب لينا اي حاجة احتاجيناها كيريكومونديها لينا، يعني انسان honnête. حمزة اللي غلط، en fait راه 14 درهم ماشي 14 اورو. نفس الجملة كنقولها ليهم: بغيتو البرد والكز، يلا اول طياره، حنا à 20 minutes de l'aéroport. والله الا ملي كيبدا يتشكى شي واحد، اما حنا اما البرد والشتا يوميا ما تحبس، او لا فوق شوية في مراكش، ما كاينش juste milieu، والو. والله الا قلت لحمزة قبيله، عرفتي شنو؟ كتدخلي للطوموبيل والعافيه، داكشي ديال الصيف، عرفتي الصيف كتدخلي شي طوموبيله والعافية ودوك ال coussins تيحرقوك. Exactement اليوم vraiment كانت الحرارة طالعه في مراكش. حنا دابا مخدمين la clim. ايوا وما نعاودش لكم الشتاوات في الدار، راني كنشوفها في الكاميرا، الشتاوات الشتاوات، الغرق، سبحان الله. يعني كل بلاد وبلاد مختلف عليها ال climat. الناس، قبل ما ننسى واحد القضيه، هذه 3 jours كتسولوني عليها، غنخلي لكم هنا le lien ديال الميانا. هاد ال complément alimentaire للشعر كيحبس التساقط وكينبت لكم الشعر. هذه واحد ال traitement اللي كتاخذوها يوميا. كاينين الزيوت، OK، كاينين الزيوت، ولكن الزيت كديريه مرة في الاسبوع. اما هذا راه كيتريتي لك الشعر ديالك يوميا يوميا. الا كان عندك التساقط بزاف، عندك شعرك خفيف، كنصحك بالميانا، formule فرنسية 100%. ممكن تكومونديها من هذا ال site هذا، راه عندكم ناقص 50% على الواحد وعندكم ناقص 60% على ال pack ديال 3 شهور، d'accord؟ جربيه وردي عليا وتشوفي التساقط غيحبس ليك ويبدا الشعر ينوض ليك، وحتى الشعر كترجع ليه الحيويه، لان les compléments alimentaires اللي كنوريكم، سواء الميانا سواء اليسباغي، كتعالج لكم من الداخل. كنعالجوا المشكل من الداخل، من الجسم ديالنا من الداخل. غنخلي لكم le lien هنا. هذا دار وهذا داز، عيشك عليك ياك يا ودي لاباس لاباس، خليه لاباس، العين حق وتغي عساس ياك يا قال لي الشتا بدات تطيح. البنات، الشتا بدات تطيح، كونوا هاني، ان شاء الله هاد العام كله غندوزوه شتا. حنا اصلا فين ما نمشيو الشتا تبعانا، ما شاء الله. شوفوا هاد salon de jardin، خديناه من بريكوما. اللعيبات ديالو رحيد وحمزه لما بدات تصب شي نقيطات ديال الشتا دخلهم. والله الا tranquille، هو اللي كان ناقص الجريده. صافي غطيح شي شتيوه في مراكش.